بسم الله الرحمن الرحيم. أبناء وبنات طلاب الصف الثاني الإعدادي، النهارده بنكمل مع بعض سلسلة المراجعة وبناخد النموذج الثاني من امتحانات كتاب الوزارة. بنلاقي عندنا السؤال الأول زي ما احنا متعودين خريطة، وطبعا الخريطة اللي هتجيلنا هتبقى خريطة الوطن العربي، ده موضوع مفيش فيه كلام. السؤال الأول بيقول لك رقم واحد، أولى الدول في إنتاج قصب السكر. زي ما اتفقنا مش هنحط إلا لما نشوف الواحد فين. أبص ألاقي واحد هنا يبقى مصر، تمام أوي. أولى الدول العربية إنتاجا للبن، أنا عارف إن أنتوا كلكم عارفين إنها اليمن، بس مش هنكتب اليمن، نبص نشوف اتنين فين، اتنين أهي، يبقى هي فعلا اليمن. تلاتة، أولى الدول العربية في تربية الأبقار. الأبقار مانيش عارف، ما أقومش زعلان بقى، أبص أشوف تلاتة فين، تلاتة أهي، يبقى السودان. أربعة، أولى الدول العربية إنتاجا للمنجنيز. أشوف الأول أربعة فين، أربعة هناك أهي، يبقى هي اللي في دماغك المغرب، صح. خمسة، البحر. خمسة فين؟ أهو، يبقى ده البحر أهو المتوسط. ستة، المحيط. أشوف ستة فين؟ أهو، يبقى المحيط الهندي. أهم حاجة عندي في الخريطة وبعيد وبزيد، شوف الرقم فين وسيبك من الكلام اللي جنبه ده، عشان في ناس كتير بتبقى مفكره مثلا قصب السكر في المغرب، يقوم رايح كاتب المغرب. يا عم الحاج، طب وليه بتصعبها على نفسك؟ اذا كانت هو جايب لك ده اهي عشان يسهل. معرفتش المكان ده اسمه ايه، اقوم راجع، اقوم قايل انتاج لقصب السكر. رقم ب بيقول ماذا يحدث اذا. طبعا في عيال بشوفها ساعه ما بتشوف ماذا يحدث اذا بطنهم بتكركب. السؤال ده هو سؤال سهل خالص، بس بتجاوب على مرحلتين. اعرف بتجاوب ازاي، هتلاقيك بتقول الله ده انا كنت ظالم السؤال ده. السؤال ده اهو بتشوف ايه اللي حصل وتنفيه. يعني لو انت ما رحتش المدرسة كان هيحصل ايه؟ ماذا يحدث اذا لم تذهب الى المدرسة؟ اولا انا لما رحت المدرسة خدت الحصة الاولى وخدت الحصة الثانية وخدت الفسحة، يبقى لو لم اذهب الى المدرسة لم اخذ الحصة الاولى، لم اخذ الحصة الثانية، لم اخذ الفسحة. طب هنا بيقول ايه؟ ماذا يحدث اذا لم يتوفر انتاج البترول في الوطن العربي؟ اقول لو لم يتوفر البترول في الوطن العربي ما كانش هيبقى عندي دول كتير زي دول الخليج في نفس المستوى الاقتصادي المميز اللي هم فيه، لان دول الخليج معظمها اقتصادها قايم اساسا على البترول، يبقى ما كانش هيبقى عندها المكانة المميزة والرفاهية اللي هي عايشة فيها. اتنين، ما كناش هنقوم ببعض الصناعات اللي بنعتمد فيها على مشتقات البترول زي الكيماويات والالياف الصناعيه. طب احنا دلوقتي بنستخرج منه مشتقات، قلنا يبقى مش هنقول ما كناش هنعمل المشتقات ديت. طيب عندنا المصانع بتدور ووسائل النقل بتدور بايه؟ بالبترول بتاعنا، تمام. يبقى كنا هنستورد بترول بدل ما احنا عندنا بننتج وبنصدر، عشان ندور ايه؟ الآلات والمصانع. نيجي الرقم 2، ماذا يحدث لو زاد التبادل التجاري؟ لو زاد التبادل التجاري هتتحقق الوحدة والتكامل بين الدول العربية. طبعا احنا قلنا ان احنا ما عندناش تكامل، وخدنا عيوب التكامل اللي هي منافسة المنتج الاجنبي، وان في عندنا تذبذب العلاقات والحاجات ديت. طب هو دلوقتي بيقول لك ايه اللي هيحصل لو زاد التبادل؟ اقول له لو زاد التبادل هيبقى فيه تكامل. طيب لو بقى فيه تكامل هتنشط الصناعة، ما انا دلوقتي هكمل اللي عندك وانت هتكمل اللي عندي، فهقوم بقى ايه؟ اعمل مصانع، تمام، وهتنافس منتجاتنا المنتجات الاجنبية، لان المنتجات الاجنبية هيبقى ملهاش مكان، ما هو في تبادل بيننا وبين بعض. السؤال رقم 2 بيقول بما تفسر. اتفقنا ان بما تفسر يعني ليه او لماذا، يبقى بقلم رصاص كده اهوت جنب بما تفسر قوم كاتب لي لماذا. يبقى بما تفسر تواجه الزراعة في الوطن العربي العديد من المشكلات، او لماذا تواجه الزراعة في الوطن العربي العديد من المشكلات. اظن بقت سهل. اقول له بسبب اعتماد على الامطار مما يؤدي الى تذبذب الانتاج. طيب بسبب مشكلة التصحر، بسبب عدم استخدام جميع الأراضي الصالحة للزراعة، بسبب عدم استخدام الآلات الزراعية والأساليب العلمية الحديثة.
اجي لرقم 2، بما تفسر يزرع الشعير حيث لا تجوز زراعة القمح. اقول له احنا خدنا قبل كده ان الشعير فقير، الشعير حطها كده قاعدة في دماغك، الشعير غلبان وفقير. يعني ايه؟ يعني جفاف يستحمل، حرارة متذبذبة يستحمل، فقر تربة يستحمل، اي حاجة الشعير راضي بقليله. عكس مين؟ عكس الارز. الارز طماع، ماشي، عاوز حرارة عالية وعايز مية عالية وعايز كلام من ده. طيب يزرع الشعير حيث لا تجوز زراعة القمح، اقول له لانه بيتحمل الجفاف وفقر التربة وتذبذب درجات ايه؟ الحرارة. 3، يعد الارز اقل الحبوب الغذائية انتشارا. لسه قايل لك من ثانية الارز ايه؟ طماع. يبقى لان الارز يحتاج الى حرارة مرتفعة والى مياه كثيرة او وفيرة والى تربة طينية ثقيلة، كل حاجة عايزها كتير، فبالتالي بيبقى صعب ان انا اوفر له الحاجات دي كلها، فبيبقى اقل الحبوب ايه؟ انتشارا. رقم 4، اهمية الغاز الطبيعي في الوطن العربي. اقول الوطن العربي في غاز بدأت تظهر له اهمية كبيرة في الوطن العربي وفي العالم كله. ليه بقى؟ عشان عاوزني هنا بقى اقول له مميزات الغاز. اقول له بسبب رخص سعره، سهولة نقله، نظافته وعدم تلويثه للبيئة زي البترول والحاجات ديت. يبقى انا عندي سهولة نقله ورخص سعره وعدم تلويثه للبيئة وزيادة سعراته الحرارية. سعراته الحرارية زي البنزين ال95 وال92. طيب نيجي بقى لايه؟ لرقم 5، أهمية السياحة في الوطن العربي أو للوطن العربي. السياحة والزراعة والصناعة والتجارة، الحاجات دي كلها بتوفر فرص عمل وبتزيد من دخل الإنسان وبترفع من مستوى معيشته وبتحقق السياحة بقى، السياحة هتحقق التقارب بين الشعوب. تمام؟ يبقى بتحقق التقارب بين الشعوب، بتوفر فرص عمل، بتقوم عليها العديد من الصناعات، بتوفر الأموال اللازمة لقيام المشروعات والحاجات اللي الدولة محتاجاها. يبقى أنا كده جاوبت عليهم بسهولة لما أنا قلت بما تفسر يعني ليه، وأنا قاصد أخليك تبقى عارف إن بما تفسر يعني ليه، لأن بلاقي طلبة كتير جدا بتتلخبط بين بما تفسر وما النتائج، والاتنين إجابتهم مختلفة عن بعض، ودي مشكلة. لازم تقرأ السؤال كويس، قراية السؤال كويس هي اللي هتسهل عليك جدا الإجابة. نيجي للسؤال الثالث، اكتب المفهوم أو المصطلح الذي تعبر عنه العبارات التالية. 1، كمية المخزون في باطن الأرض من المعادن المختلفة، ده إيه؟ احتياطي، احتياطي المعادن. 2، السلع والخدمات والمنتجات التي تشتريها الدول من الدول الأخرى، ديت اللي هي إيه؟ اللي هي الواردات. إرشاد الناس وتوجيههم إلى السلوك القويم في المعاملات التجارية، دي اللي هي إيه؟ الحسبة. ضريبة كانت تؤخذ على كل ما يخرج من باطن الأرض من معادن. قلت لك في الامتحان اللي فات لو كان سكت كنت قلت الخراج، المحاصيل الزراعية، لكن هو هنا قال المعادن، يبقى دي الركاز. يبقى لما يقول لي معادن أقول له ركاز. مبدأ 5 بقى، مبدأ إسلامي يقوم على استشارة أهل العلم والرأي في بعض الأمور السياسية والاقتصادية والاجتماعية الخاصة بالدولة. طبعا دوت اللي هو إيه؟ بيقوم على استشارة، يبقى مبدأ الشورى. طبعا ده موجود في الوحدة الأخرانية خالص. تمام؟ يبقى أنا عندي مبدأ إسلامي بيقوم على الاستشارة اللي هو الشورى. السؤال الرابع، ما النتائج المترتبة على؟ لما يجي لك سؤال ما النتائج المترتبة على، حط جنبها كده بقلم رصاص ايه اللي حصل لما. تمام؟ يبقى ما النتائج المترتبة على ايه اللي حصل لما. ايه اللي حصل لما اهتم الوليد ابن عبد الملك بالعمران؟ ها؟ اقول له وسع الحرم المكي، اعاد بناء المسجد النبوي، بنى الجامع الأموي. تمام؟ تمام. نيجي ل2، عقد صلح الرملة بين صلاح الدين والملك ريتشارد.
احنا قلنا ما النتائج، يعني ايه اللي حصل لما. يبقى ايه اللي حصل لما عقد صلاح الدين صلح الرملة مع ريتشارد؟ اقول له اتفقوا على هدنة بين الطرفين، وعلى ان يسمح صلاح الدين للمسيحيين بالحج في بيت المقدس، وعلى ان يبقى بيت المقدس في ايدي المسلمين، وان تبقى المدن الساحلية في يد الصليبيين. يبقى انا عندي في حاجتين للصليبيين وحاجة لمين؟ لصلاح الدين. صلاح الدين هيحتفظ ببيت المقدس او هياخده، طب الصليبيين هياخدوا المدن الساحلية وهياخدوا ايه؟ حق الحج او السماح لهم بالحج في فلسطين. نيجي لرقم ب. ما المقصود بالمفاهيم الآتية؟ 1. غنيمة. الغنيمة هي كل ما يحصل عليه المسلمون من مكاسب في فتوحاتهم الإسلامية. يبقى الغنيمة هي مفرد كلمة غنائم، وهي كل ما يحصل عليه المسلمون من مكاسب في الفتوحات الإسلامية. 2. المماليك أو مماليك، مجموعة من أجناس مختلفة جلبهم الأيوبيين، يعني قبل الأيوبيين ما كانوش موجودين، يبقى هم مجموعة من أجناس مختلفة جلبهم مين؟ الأيوبيون. جلبهم من أسواق الرقيق وأسرى الحروب للاستعانة بهم في الجيش وفي حراستهم الخاصة. يبقى المماليك دولت أطفال أو غلمان صغيرين جابهم المماليك، جابهم الأيوبيون وعلموهم الفروسية وعلموهم العوم وعلموهم القراءة والكتابة. كان كده زي البودي جارد كده بتاع ايه الواحد، وكل واحد بقى بيتباهى، اللي عنده 100 مملوك واللي عنده 200 واللي عنده 500، وكل واحد بقى بيتباهى بالعدد اللي عنده. لما حصل ان الايوبيين دولتهم انهارت، المماليك هم اللي مسكوا الدولة. يبقى هم مجموعة من الغلمان مختلفين الأجناس من أجناس مختلفة، اللي جابهم الأيوبيون. جابوهم منين؟ جابوهم من أسواق الرقيق أو من الحروب، استعانوا بهم في الجيش وفي حراستهم الخاصة. 3. انتخاب. الانتخاب هو وسيلة ديمقراطية يتم من خلالها اختيار ممثلين للشعب. يبقى الانتخاب هو وسيلة ديمقراطية بيتم من خلالها ايه؟ اختيار ناس تمثل الشعب لرعاية مصالحه من خلال التصويت، يعني ان انت تحط صوتك في صندوق الانتخابات. يبقى الانتخاب هو وسيلة ديمقراطية بيتم من خلالها اختيار ممثلين للشعب عشان يعملوا ايه؟ عشان يرعوا مصالح الشعب، والانتخاب بيتم من خلال التصويت. نيجي للسؤال الخامس. السؤال الخامس بيقول: تخير الإجابة الصحيحة مما بين القوسين وأكمل بها الفراغات. وأقرأ كل سؤال، وراس السؤال مهمة جدا جدا جدا. 1. أمر بتنقيط المصحف الخليفة، طبعا عبد الملك بن مروان. نبغ الحسن ابن الهيثم في علم، طبعا البصريات. طبعا أنا ما عنديش هنا البصريات، بس عندي الفيزياء، يبقى في علم ايه؟ الفيزياء. قام نقط بإحياء 3 بقى. قام نقط بإحياء الخلافة العباسية في القاهرة. قام مين؟ الظاهر بيبرس. يبقى أنا عندي الظاهر بيبرس هو اللي أحيا الخلافة العباسية في القاهرة. 4. اتخذ محمد بن طاغ الإخشيد من مدينة نقط عاصمة لدولته. طبعا الإخشيد يبقى العسكر على طول. طيب 5. انتصر صلاح الدين على الصليبيين سنة 1187 في معركة حطين. ده حتى عاملة زي الأغنية، صلاح الدين والصليبيين 87 في حطين. 6. يعد المؤسس الحقيقي للدولة العباسية الخليفة أبو جعفر المنصور. وأنا مغمض عيني كده. تمام قوي. نيجي بقى نشوف رقم ب. بيقول لك: رتب الأحداث التاريخية من القديم للحديث. معركة عين جالوت، الحملة الصليبية الثانية، موقعة مرج ضابق، تأسيس الدولة الفاطمية. مبدئيا كده عين جالوت كانت في دولة المماليك،
والحملة الصليبية التانية كانت في دولة الأيوبيين. وموقعة مرج ضابق آخر نقطة في آخر سطر عندنا في الدرس قبل الوحدة الأخيرة. وتأسيس الدولة الفاطمية دي تاني درس في الدول المستقلة، يبقى أنا أجيب تأسيس الدولة الفاطمية، وبعدين أخش على الأيوبيين، معركة الحملة الصليبية التانية، تأسيس الدولة الفاطمية وبعدين الحملة الصليبية التانية، وبعدين أخش على المماليك يبقى معركة عين جالوت، وبعدين أخش بقى على المعركة اللي كانت بين المماليك والعثمانيين اللي هي سنة 1516، زي ما بنقول 15/16 1516، اللي هي تبقى أول درس السنة الجاية إن شاء الله في سنة تالتة، موقعة مرج ضابق. يبقى 1 تأسيس الدولة الفاطمية، 2 الحملة الصليبية التانية، 3 معركة عين جالوت، 4 موقعة مرج ضابق. وبكده نكون انتهينا من حل الامتحان بتاع النهارده. اتمنى يا رب تكونوا فهمتم واتبسطتم. اي حد عنده سؤال او استفسار يبعته لي على صفحه مستر عماد حمدي خليل، وما تنساش تشوف بقيه ال10 امتحانات. السؤال بتاع النهارده: مدينه ايه كانت عاصمه الدوله الطولونيه؟ انا قلت العسكر كان عاصمه الاخشيد. احمد بن طولون اتخذ مدينه نقط عاصمه ليه؟ اللي يعرف يكتبها لي تحت في التعليقات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.